أيضا تطبيقا للاستخفاف به حتى لا ننسى هذه القضية، حتى أيضا يحفظ هذه القضية الصغار. عندما أقول الصغير تكون له بهذا الطرح يكون له الحجة التامة. عندما تأتي الأم بالرضيع تباهي الابن قاطع بالرضيع. عندما يأتي الشخص بدجاجة بهرة بكلبين بخنزيرين يجعله هو المباهي لابن قاطع، أيضا ابن قاطع لا يؤثر بهذا الحيوان. دليل هذا الحيوان ومباهلة هذا الحيوان لابن قاطع حجة على ابن قاطع، وحجة على من يتبع ابن قاطع، وحجة على جميع العالمين. ومباهلة الرضيع لابن قاطع حجة على ابن قاطع، وحجة على أتباع ابن قاطع، وحجة على جميع العالمين.